الشاعر والموال الجميل والحبيب علي الهليجي، واليوم بينا عمامه وخواله. خواله. راح يسمعكم ويسمع المشاهدين. خدمتكم. اول البداية ارحب بيك وحياكم الله وبالكادر الكريم وبالشيخ ابو خالد، مشكورين على هالدعوة هاي. اول ما ابدي بالحشد بعد هم الحصة. وداع وداع الموت وادعتك، وداع ايش تقل وش تظن انا؟ النصرة بعد ما تنفع وداعش، لأن بيهم نطم راح الوطية. ضعف حقك يا موصل باكر الردة، وبجفنا على حلقة داعش اللده. احنا اهل الحشد واليوصل شحده، احنا اهل الحشد والعراق يظل شامخ بين العراق يظل، شامخ بين العراق يظل. بعد ما استمعنا من مهاوينا وشعرائنا الكبار، تنويه بسيط: كل حلقة من حلقات برنامجكم اكو قصة، تسولف القصة وتترجم الى ابيات شعر، لكن بختام البرنامج. احبة المشاهدين، بعد ما استمعتوا للشعراء راح نروح فاصل وراجعين لكم، خليكم ويانا. خله يجور وقت وبد ما جور، الياكل شحم بطني يقول ماجور، كبير اخصرت بين جفوف ماجور، ونايم نوم تهل الكهف بي. احبة المشاهدين، حياكم الله ورجعنا لكم بعد هذا الفاصل.